عايزين ندمس شويه فول كده حلوين في البيت. ندمسهم ازاي؟ نجيب الفول نغسله ونحطه في القدره او في الحله، ونضيف عليه معلقتين عدس اصفر، معلقه رز، معلقتين فول مدشوش، والفول الحصى اللي احنا بنجيبه للتدميس. كل ده بيتحط في القدره، وبتحط معاه ليمونه متقطعه 4/4، يعني متقطعه ل4، حبايه قوطه متقطعه ل4، بصلايه متقطعه ل4، فصين توم متقطعين. كل ده بنضيفه على بعضه، ونروح حاطين عليه ميه مغليه ونديله غلوه على النار. بعد كده بنطفي عليه ونسيبه لمده 3 ساعات كده. هنبص نلاقي الفول ملل زاد وكتر. بعد كده بعد ال3 ساعات دولت بنروح مرجعينه تاني على النار. حب يزود شويه ميه مغليين تاني نحط، ونروح مدينه مولعين ياخد غلوه، ونهدي النار كده، النار بسيطه لغايه ما يستوي ويبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ما بياخدش، عشان احنا سيبناه نقعناه شويه لمده 3 ساعات دولت بعد الغلوه، بيخليه لما يجي يستوي بيخش سوا كتير، بيستوي على طول ويطلع بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. وطبعا كل ما تلاقوا الفول الميه بتاعته نشفت بتزودوه ميه مغليه اول باول. يا رب يعجبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.